السلام عليكم. اليوم إن شاء الله غنبداو لا بارتي نيميرو 3 qui concerne la qualité ديال اللوجيسيال. فبعد ما هضرنا على أشنو هما لي فاكتور دو كاليتي، العوامل اللي تأدي لعدم الجودة، وهضرنا كذلك أشنو هما لي كريتير دو كاليتي selon la norme ISO 9126، وهضرنا على لي فاز دو سيكل دو في. فاليوم غنبداو في أول فاز اللي هي لا ديفينيسيون دو بوزوان، اللي تتميز بواحد لو بروسيسيس كيتسمى لو بروسيسيس كونتراكتويل، اللي هو أول إيتاب غادي نبداو بها. دونك هنا غادي نهضرو على سكون أبل لو بروسيسيس contractuel. الوغ هاد لو بروسيسوس تيجمع ما بين، يعني ملي تنقولو contractuel كونطرا بمعنى بالعربية عقد. الوغ فين ما هضرنا على عقد فهذا تيعني ليا ببساطة بأنه كاين جوج ديال الأطراف اللي هما لو كليون وفي نفس الوقت لو بريستاتير لو فورنيسور ديال لو برودوي. فهنايا في هاد لا بارتي الأولى فتنركزو على أشنا هما العلاقات اللي غادي نخدمو بهم. يعني مثلا تيكون عندنا ان يوتيليزاتور، سي بون، اللي هاد لوتيليزاتور تيحدد ان بوزوان، حاجيات تيكون عنده، بغا مثلا ان لوجيسيال، بغا مثلا ان سيت، واللي تيصيفطهم ديريكتومون لو بريستاتير اللي غادي يخدم على هذاك البروجي وبيان العمليه اللي غايبه. ومن بعد اش يعطيه هاد لو بريستاتير؟ تيعطيه اون فورنيتور. بطبيعة الحال بالنسبة لو كليون فهو تيعرف فقط بأنه عنده ان بوزوان اللي هو تنسميوه يوتيليزاتور، وطلبوا مناش من لو بريستاتير. ولكن ما تعرفش بأن لو بريستاتير ماشي بالضرورة هو الوحيد اللي يتكلف بالعملية كاملة. يعني تيمكن يكون عنده دي كو كونتراكتون، ستادير أنه تيكون عنده ناس أخرين اللي كيتعاملوا معاه، اللي تا هو بطبيعة الحال منين غادي يتعاقد معاه. مثلا شخص احتاج لان سيت ويب، جا عيط على واحد الشركة ديال الديفلوبمون. دونك ديك شركة الديفلوبمون عندها ديك كونتراكتون، مثلا الناس اللي تيديروا لها ليبرجمون، الناس اللي تيكلفوا لها الديزاين، الناس اللي تيكلفوا لها بزاف تاع عمليات. اذا هي بالنسبة لها، هو بالنسبة ليه تعرف فقط الشركة، ولكن الشركة اون فوا دارت هذاك البروجي ففي نفس الوقت راه كانوا عندها دوطخ كونتراكتون. وبعض المرات كيكون واحد العملية كتسمى لا سو تريتونس، يعني كاينين دي بارتي من البروجي اللي يمكن ديك الشركة ما قدراتش أنها ديرهم، أو لا ما عندهاش الوقت باش أنها ديرهم. ففي هذه الحالة تتعاقد مع شركة أخرى تتكلف بهم باش أنهم يديروهم. مثال بسيط مثلا بعيد حتى على الدومين ديال اللوجيسيال، مثلا اتصالات المغرب أو بعض الشركات، فالناس اللي تيجيو تيديروا لانستالاسيون ماشي بالضرورة خدامين مع اتصالات المغرب، ولكن اتصالات المغرب عطاتهم هذيك الأهمية. إذا ببساطة إلا بينا نبسطوا هاد العملية، فكاينة علاقة ما بين ان كليون وما بين ان فورنيسور دو سيرفيس ou bien de produits. يعني يمكن يكون لوجيسيال، يمكن يكون اون انستالاسيون، دونك على حسب الخدمة اللي غنبغيو. إذا لو كليون اش يدير في الأول؟ ونشوفوا كل حاجة اش تيوقع في الأول. الكليون تيحاول يقاد ان كايي دو شارج، وهذا الكايي دو شارج ما تيقادو حتى يكون وجد ديجا مجموعة الأمور، يعني دار لاناليز، ومنين تيكمل تيدير واحد لابيل دوفر. من بعد هذيك لابيل دوفر لو فورنيسور تتوصلو هو حط ان سيت ولا صيفط الكوميرسيال ديالو تيقلب على شي واحد اللي يتكلف ليه بهاد العملية. فبطبيعة الحال هذاك الفورنيسور تيجاوب على هذيك لابيل دوفر، دونك ريبوندر اش لابيل دوفر، وفي نفس الوقت هو تيدير اش ان كايي دو شارج خاص به. يعني اشنو هما الامور اللي يقدر انه يتكلف بهم، دونك حتى هو تيدير ان كايي دي شارج. إذا من بعد وتيعطي واحد البلانيفيكاسيون ديال الخدمة كيفاش أنه يمكن ليه يقادها. يصيفط من بعد للكليون اللي حتى هو كيحاول أنه يشوف بليزيور ريبونس، لأنه تيوصلو بليزيور ريبونس، دونك تيدير إيفالياسيون ديال دوك لي ريبونس اللي وصلو على داك لوفر ديالو، يشوف على حساب البيدجي، على حساب لو كو، على حساب لا كاليتي، مجموعة ديال المعطيات. وفي نفس الوقت في آخر المطاف دونك ملي تيتفق مع واحد كومون بو دير مع واحد الفورنيسور، فتيبدا الفورنيسور في لا كونسيبسيون تيكمل دوك لي زيتاب اللي قلنا كاملين، وكتبقى واحد ليطاب اللي حتى هي اش مشتركه اللي هي لو سويفي ديال البروجي. دونك باش ما يوقعش واحد التفاوت ما بين داكشي اللي طلب لو كليون وما بين لو برودوي اللي غيتم الانتاج ديالو في اخر المطاف. كاين شارج مثلا الا جينا هضرنا عليه ففيه بزاف د الحالات اللي ممكن ان نكونوا عارفينهم.
فتيكون فيه مثلًا كمثال بالنسبة كاينين بزاف الطرق باش يتدار الكايد شارج، مثلًا بعض المرات يكون لو كليون كابابل بأنه يقاد الكايد شارج ديالو، يعني تيجي تيعطيك ان كايد شارج واجد وتتخدم عليه ديريكتومون، أو أحيانًا تيكون مول البروجي الfournisseur الprestataire لأنه تنقول الprestataire هو الfournisseur ديال البرودوي أولا ديال اللوجيسيال دونك أولا ديال لو سيت، دونك تيجي تيطلب من لا سوسيتي مجموعة المعلومات، تيعطيهم واحد الدفتر اللي فيه معلومات خصهم يملؤوهم، تيقول ليه غتجاوبني على هاد المعلومات، إلا ما كانش داك الكليون قادر أنه يقاد الكايد شارج أو ما عندوش الوقت باش يقاد الكايد شارج أو ما قادش الكايد شارج بصفة عامة، ففي هاد الحالة تيكون الدور ديال ديال لو بريستاتير لو فورنيسور هو اللي تيعطيه واحد النموذج تيقول ليه غادي تعمر هاد الكايد شارج، يكون فيه مثلًا أسئلة على لي زيليمون اللي غادي يمكن ناخدو في الكايد شارج سي بون دونك كيلكو زيليمون مثلًا تيطلب منه يعطيه présentation de quoi de l'entreprise هي الأولى، من بعد تيطلب منه أنه يعطيه présentation ديال الprojet دونك يقول ليه فوالا شنو هو البروجي اللي بغا قبل، يعني لي زوبجيكتيف اشنو هما الحوايج اللي كاينين، اشنو هو ليكزيستون، لمن بغا هاد البروجي، شكون اللي بغا يخدم البروجي، شنو هما اللغات، شنو هو الكونتوني اللي غيكون في هاد البروجي ولا لو سيت، دونك بشكل عام تيعطيه من بعد لي بريستاسيون اتوندو، اش بغيتينا نديرو ليك، لي بريستاسيون اتوندو يعني بشكل عاجل، اللي أنت واقف عليه دابا، شنو هو ليكزيستون، شنو هما واش بغيتي نديرو لك ميزاجور مثلًا في اللوجيسيال اللي أنت خدام به ولا في لو سيت، واش بغيتي نتكلفو لك غير بالريفيرونسمون في لو سيت، دونك تيعطي مجموعة المعطيات وفي نفس الوقت تيعطيه دي ريبونس على هادوك لي دوني اللي قال، عاد تيدير ليه واحد البلانينغ اللي حنا كنحاولو نحطو فيه كاع لي دوني اللي غندرسوه من بعد في لا جيستيون دو بروجي et finalement تيدوز معاه لإيطاب اللي هي مهمة اللي هي من بعد تيكون القدرة على أنه تعطيه ان بيدجي كومبلي في هاد لي كا، دونك هذا بالنسبة لو كايي دي شارج اللي تيتحطو فيه مجموعة ديال المعطيات. دونك بالنسبة ليطاب الأخرى، دونك هضرنا دابا على ليطاب الأولى اللي هي définition de besoin، ندوزو اون فوا تنكملو هاد لي دوني كندوزو لا بارتي سويفونت اللي هي l'analyse des besoins، لأن هنا بحال هضرنا على ياش على لا définition de quoi des besoins، إذا اللي تيكون فيها بصفة عامة ce qu'on appelle le processus contractuel. Alors ملي تنكملو هاد la définition de besoin تندوزو directement l'analyse des besoins. ملي تنقول l'analyse de quoi des besoins فهنايا تيخصنا نكونو عارفين مجموعة ديال المعطيات، تيخصنا أننا ناخدو في l'analyse نردو البال تناخدو داك لو سيستيم تنقسموه لبليزيور sous-systèmes. Le premier sous-système, le deuxième sous-système. مثلا ف ملي تيطلب منك شي واحد لا جيستيون دون ايكول فانت خصك تحدد اش بغا هو في لا جيستيون ديكول، واش بغا لا جيستيون ديال لي زانسكريبسيون، واش بغا لا جيستيون ديال كومون بو دير لي سال لي بروف لي فورماتور، دونك يكون عندنا بليزيور دون. الوغ ليطاب اللي غتهمنا بزاف اليوم دونك من بعد ما تنكملو كيفاش غادي نخدمو توجور في لاناليز اللي هي شنو هما لي زالغوريثم اللي غادي نخدمو عليهم، لا ميثود دو ترافاي، واش أنا غادي ندير ليه مثلًا في ان سيت ويب واش غنديرو دو A à Z سيتادير غنبدا من HTML CSS ولا غنخدم ديريكتومون مثلًا بان CMS تيل كو ووردبريس، دونك كاينين بزاف ديال المعطيات وشنو هما لي بيرفورمانس اللي هاد الشخص كيتسنى من عندي أنني ناخدوهم في هاد لي دون، إذا هاكا غنكونو فهمنا هاد الموضوع. الوغ حاليا غندوزو لأون ايتاب كي تري تري امبورطونت واللي هي لا جيستيون دو كوا دو بروجي. إذا ملي كنهضرو على لا جيستيون دو بروجي وبالضبط غادي نهضرو على المثال ديال بلانيفيكاسيون اللي حتى هو مثال مهم بزاف، دونك لا بلانيفيكاسيون دان بروجي. غادي تشوفو معايا هاد ليكزومبل اللي حطينا هنا. هنا ليطاب الرابعة اللي حنا غادي نهضرو عليها غتكون سميتها البلانينغ، وهنا فين هاد ليطاب بالضبط تنبداو ناخدو مجموعة المعلومات اللي هما مهمين بواحد النسبة كبيرة، دونك هنا غنبداو في البلانينغ وغادي نبداو بالضبط سكون ابل بلانيفيكاسيون،
ملي تنهضر على البلانيفيكاسيون فخصني نكون فاهم شنو هو المعنى ديالها. البلانيفيكاسيون ببساطة هو أنه تيكون عندي ان بروجي كامل اش ندير ليه، لا ديكومبوزيسيون اون بليزيور طاش. يعني مثلا عندي واحد البروجي كما ما نهضرش فقط على لي بروجي د لانفورماتيك، فلا ميثود اللي غنخدمو عليها دابا تتستعمل في بزاف ديال لي دومين، منهم الدومين ديال لانفورماتيك. فاول حاجه خصنا نكون عارفها، الوغ تيكون عندي بروجي كنقسموه لبزاف د لي طاش. يعني مثلا باش يتقاد واحد لو سيت ولا شي عمليه بحال هاك، فانت اش غدير؟ اول حاجه غتقسم هذيك الخدمه لبزاف لي طاش. يعني مثلا في لو سيت شكون اللي غيتكلف بالديزاين، شكون اللي غيتكلف بالهيبرجمون، شكون اللي غيتكلف بالريفيرونسمون، شكون اللي غيتكلف بالكونتوني. كل واحد تيتكلف بواحد ليطاب معينه، وتتقسم هذوك لي دوني دونك دون مانيير جينيرال. من بعد تتحدد اش تحدد البيدجي، كل واحد اش تيدير. مثلا حنا غنعتبروا ان بروجي نامبورط لوكيل دون نامبورط كيل دومين، وهذا البروجي اللي منين هضرنا عليه لقينا بان لي طاش اللي فيه هما لا ديفينيسيون دو بيدجي، لا سيليكسيون ديال لو تيم لا دات، لومبوش ديال التريتور، هذا بحال شي ايفينمون، لانونس انترن، لانونس دو بريس، المنيو، لوكاسيون دي زيكيبمون، لومبوش دو بيرسونيل، préparatif, l'événement. هنا بحال بيان كدير ان ايفينمون، لونسمون باغ اكزومبل d'un site ولا ان ايفينمون نامبورط لوكال، يعني حدث عادي غادي نخدمو عليه. اللي غيهمنا كل طاش من هاد ليفينمون عطيناها واحد لا لتر. داكشي علاش انا جو بريفير هنا ما نهضرش معكم كاع بلي تيرم لوجيسيال، سيرتو كاين اللي تيقرا الكاليتي لوجيسيال في البدايه ديال لا فورماسيون. دونك بلا ما نهضروا كاع على مثال، غنهضروا على هذا المثال مثلا اننا تنوجدوا لواحد الحدث، واحد الحفله. الوغ مثلا اول حاجه غادي يفكر فيها شي واحد بغا يدير حفله ولا شي ايفينمون هو البيدجي اللي عنده. وفي هذه الحاله لاحظتوا باش يبقى البيدجي غيجلس تيفكر 4 ايام تيسول وهذا، وهاد لاطاش هي الاولى خصو يبدا بها، وغيكونوا خدامين معاه فيها 5 الناس كلها علاش يسول على واحد الدومين. من بعد لا سيليكسيون ديال لو ليو ولا دات ولو تيم، يعني اش بيدير وفينا نهار وفينا بلاصه. فهنا ما يمكنليش يحدد البلاصه وهذا الا من بعد ما يكون حدد البيدجي، لانه باش يحدد البيدجي كان تيسول على هاد لي دوني. اذا تيشوف ديك الساعه تيكون زكا على بلاصه ووقيته معينه انطلاقا من داك البيدجي اللي هو حددو من قبل. اذا هنا لاحظتوا والمده باش يختار كانت عندها 3 ايام. من بعد تيمشي يقلب على لو تريتور. هنا ملي يقلب على لو تريتور يمكن ملي يحدد البلاصه وكلشي راه غادي يدير جوج د الحوايج. غيبدا يقلب على لو تريتور، غادي امبوشي لو تريتور ديالو، وفي نفس الوقت لان لاحظتوا بجوجهم عندهم لونطوريوريتي هي بي، في نفس الوقت بيدير اون انونس انترن. من بعد ملي دار لانونس انترن وحدد لو تريتور غيدير واحد لانونس دو بريس. وهاد لانونس دو بريس ما تتجي حتى تكون دازت بعدا لانونس انترن، يعني علم الناس اللي خدامين معاه فوالا عاد جا دار لانونس دو بريس اللي هي لانونس اللي تكون للبوبليك كامل. من بعد لا سيليكسيون ديال المنيو، لا سيليكسيون ديال المنيو ميمكنش يدير المنيو وهو ما عندوش تريتور، دونك داكشي علاش مشى هنا لا سيليكسيون دو منيو كون بريروكي خص يكون لو تريتور. لا لوكاسيون ديال لي زيكيبمون، دونك لي زيكيبمون د الخدمه تيكونوا جوج د الحوايج اللي تيخدم عليهم. اللي تيكون خصو دار اش لانونس دو بريس، يعني اعلن على انه راه صافي بيدير الحدث، ويكون تيتشاور مع لو تريتور. دونك داكشي علاش ما يمكنش يدير لوكاسيون ديال لي زيكيبمون، ما يجيبش يجيب التريتور دي زيكيبمون اللي هذاك التريتور ما تيبيش يخدم بهم. يعني وعاوتاني حتى لو تريتور هو اللي بيعطيه دي سيجيسيون ديال لي تريتمون. عاد من بعد ملي تيسالي لاحظتوا هنا لومبوش ديال البيرسونيل، يعني دار ليكيبمون، دونك عاد تيمشي يقلب على شكون هو البيرسونيل اللي غيخدم معاه، وتيبدا لي بريباراتيف. هادشي بعد ما يكون دار لوكاسيون عاد تيدوز ليفينمون. امتى غيدوز ليفينمون؟ فاش هو غيلمون دار البريباراتيف ديالو ودار لومبوش، وفي نفس الوقت كان عنده المنيو واجد. اذا هذا ان بروجي. اذا مثال طلبنا بحال هذا التمرين، اول حاجه غادي نفكروا فيها هي سكون ابل لو طابلو دي نيفو. الوغ شنو هو هذا لو طابلو دي نيفو؟ دونك غادي يكون عندنا كمثال بسيط. الوغ نورمالمون في ليكزيرسيس لاحظتوا كاين واحد لا كولوم فيها لي ريسورس، حنا ما نهضروش عليها في هذا ليكزيرسيس. دونك هاد لا بارتي ديال لي ريسورس ما غنهضرش عليها حاليا، باش نبداو بطريقه بسيطه. غنهضروا فقط على كيلكو تروك اللي هما في الاول اللي غيكونوا بساط. وفي كل نيفو غادي نحددوا مجموعه المطالب. عدد النيفو ما يمكنناش نعرفوهم في الاول. أنايا مسبقًا التمارين كنت خدمتو غادي نحاول نحدد العدد هو الأول، ولكن بالنسبة لينا بصفة عامة فتنبقى خدام في البروفيون حتى تنوصل لداك العدد اللي حنا باغيينو. دونك مبدئيًا ما تنكونش عارف شحال
عندي من إيليمون في لي نيفو. إذا إلا جيت لهنا دونك اش كيكون عندنا؟ هذا تيتسمى كي قلنا طابلو دو كوا دي نيفو. إذا ملي تيكون عندي لو طابلو دو كوا دي نيفو فتيكون عندي فيه لو نيفو وهنا تيكون عندي لي طاش. كيفاش غنخدمو مع هاد الموضوع؟ النيفو الأول تيكونوا فيه لي طاش اللي ما سبقوهم والو، في هاد الحالة كاينة اون سول طاش اللي ما سبقها والو هي لا طاش أ، داكشي علاش غنجيو نحطوها هنايا. النيفو سي بون، دونك تيكونوا عندنا لي طاش اللي ما سبقوهم مباشرة والو، دونك عندنا اون سول طاش هي اش هي؟ لا طاش أ. لو دوزيام نيفو يكونوا فيهم لي طاش اللي سابقينهم لي طاش النيفو الأول، وفي هاد الحالة لاحظتوا هاد لي طاش أونتيريور أو بيان لي طاش بريسيدونت غنلقاو وحدة هي لا طاش أ، دونك لا طاش اللي غتكون تبعها هي لا طاش اش بي. لو تخوازيام نيفو تيكونوا فيه لي طاش اللي سابقاهم لي طاش ديال اللي سابقينهم لي طاش ديال الدوزيام نيفو. هنا عندي وحدة اللي هي اش؟ لا طاش بي. ها هي لا طاش بي اش سابقة سي، وعاود تاني لا طاش بي إلا لاحظتوا معايا سابقة دي. إذا هنا غادي نحط اش؟ سي، وغادي نحط دي. باش هكا تنعرف كيفاش يعني حتى في لو سيت نتوما من بعد ماباقيش تتعامل مع لو نون ديال لاطاش، تقدر تتعامل مع لو كود ديال لاطاش. من بعد إذا كملنا دابا لو troisième نيفو، دونك دابا غندوزو لو quatrième نيفو. quatrième نيفو ديما لي طاش انتيريور هما لي سابقين، غنشوف لي طاش لي سبقاهم السي. كاينة وحدة وكاينة جوج، ها هي كاينة هنا وهنا، ولكن المشكل اللي واقع هو أنا ملي تنهضر على لاطاش أو، لاطاش أو مازال ما كملاتش. إذا ميمكنش نخدم على، حيت باش ندير هاد لاطاش جي خصني نكون كملت السي مزيان. هادي كملتها ولكن وكملت لاطاش أو، ألوغ لاطاش أو ما كملتهاش، إذا ما غاديش نتعامل مع لاطاش أو هنايا في هاد الكا. داكشي علاش غادي ناخدو فقط غير اف بوحدها هي اللي غادي ناخدو. نعاود نرجع للنيفو اللي سابق وخصني نكون كملت عاوتاني لاطاش دي. لاطاش دي ها هي، دونك كاين عندنا معاها، دونك إلا كملنا لاطاش دي اش سابقها؟ سابقة اش اللي تبعها لاطاش أو. إذا هنا غندير غنكون هكا نشوف واش كاينة السي مع دي. لا يلاه كاينة السي مع أو، ميمكنش نديرهم في لو ميم نيفو. غندوز دابا للسانكيام نيفو اش فيه، نشوف إلا كملات لاطاش اف. هنا عاوتاني تنلقى اف ولكن خص تكون سالات مع اش او، بيسكو اش او ما كملوش، دونك داكشي علاش ما غنكتبوش لاطاش يجي. وغنمشي نقلب على لاطاش أو، إلا سالات لاطاش أو ها هي واش معاها سي، سي حتى هي سالات. إذا أو سي دابا عاد غنكتبها، لاحظتوا بلا ما كتبناهاش هاد العملية. واش كاينين دي طاش أخرين فيهم اف أو؟ لا، كندوز للنيفو سويفون. لو نيفو سويفون غادي نشوف فيه لاطاش جي، دونك فوالا جي كاينة في جوج البلايص، يعني كاينة قدام اش وقدام اي. إذا هنا غنكتب اش وغنكتب اي. ومن بعد لو سيتيام نيفو هما لي طاش لي نشوفو اش فين هي، بقات لنا اون سول طاش غيالمون، سي جوست اون فيريفيكاسيون. دونك اش ها هي، اي ها هي كاينين، دونك بجوجهم سالاو، وحتى اف راه مسالية قبل. دونك هنا غادي يكون عندنا لو سيتيام نيفو اللي فيه لاطاش جي. وهكا غنكون خديت هاد لي نيفو. جو رابيل توجور ماشي ديما 7 لي نيفو، ماشي 5 ماشي 10، دونك على حساب كل اكزرسيس شحال فيه من نيفو. هنا غنحتاجو لواحد الحاجة مهمة، هما واحد لو دياغرام تيتسمى لو دياغرام دو بيرت. دونك لو دياغرام دو كوا؟ دو بيرت. شنو هو لو دياغرام دو بيرت ou bien de perte ولا دونك حيت هادو كلمات بلونجلي بلانينغ دونك élaboration دونك كل واحد فيهم كل كلمة راه عندها معنى. هنا اش يكون عندي؟ ديما عندي au plus tôt العقل، المدة على العقل، وهنا au plus tard يعني غنبداو نرسمو دوائر، كل دائرة عندها واحد المعنى. غنبداو بالدائرة الأولى ديالنا هنا، غنرسموها هي الأولى. ديما الدائرة الأولى غتبدا بزيرو زيرو. إذا هاد الدائرة غتبدا فيها لاطاش ديال النيفو الأول اللي هي لاطاش أ. وغنجيو نكتبو أ. شحال المدة ديال أ؟ أ المدة ديالها 4 أيام. وغنجي نرسم الدائرة الثانية. الدائرة الثانية غتولي عندنا اش؟ شحال درنا هنا في المدة؟ زيرو. ديما تنبداو بزيرو زيرو في كل تمرين. زيرو إلا زدت ليه 4 شحال بقات عطيني؟ 4. غنعاود نكمل. لاطاش اللي جاية من بعد هي لاطاش بي، و بي المدة ديالها هي شحال؟ هي 3. إذا اش غنجي ندير هنا؟ 4 أيام غنزيد عليها 3 أيام غتولي شحال؟ 7 أيام. من بعد غادي ندوز للنيفو سويفون.
اللي هو اش سي و دي. ها هما سي و دي. سي و دي اش سبقهم؟ اذا لاحظتوا معايا بجوجهم سبقاهم بي. اذا غيخرجوا لينا جوج ديال المعطيات، غتخرج لينا سي وغتخرج في نفس الوقت اش بي. اذا سي المده ديالها شحال؟ المده ديال سي كي قلنا هنا هي 3 ايام، والمده ديال بي حتى هي شحال غتكون؟ 3 ايام. اذا هكا غادي يمكن ليا انني نرسم هاد لو نيفو. دونك 7 زائد 3 10، وبنفس المبدأ حتى هنا غادي نلقاو 7 زائد 3 10. دونك راني وصلت للنيفو الثالث. النيفو الرابع فيه اف وفيه او. اف منين جايه؟ اف جايه من سي. اذا اف غادي نلاحظوا بانها جايه مناش؟ جايه من سي. اذا غادي نخرج واحد الخط من سي، وغادي نجي نكتب هنا اف. واف مباشره المده ديالها شحال؟ يومين. اذا مادامت المده ديال اف يومين، فهنا غتولي عندي 10 زائد جوج هي شحال؟ هي 12. وفي نفس الوقت دونك هضرنا على اف اللي جايه مناش؟ من سي. فوالا. وكذلك عندنا او. او مناش جايه؟ جايه من دي. ها هي او غادي نخرجوها من دي. علاش نقول مناش جايه؟ لان لونتيريور ديال او هو دي. اذا او المده ديالها هي شحال؟ هي 4 ايام. اذا مادامت المده ديال او هي اش؟ هي 4 ايام، فهنا غتولي 10 زائد 4 غتعطيني 14. من بعد النيفو الخامس غيجي فيه جي، والجي جايه مناش؟ من سي ومن او. اذا ها هي او وها هي سي. هنا ردوا معايا البال مزيان، جي شفت الحالات. كنشوف شكون باش ندير الجي خصني نكون ساليت سي وساليت او. يعني منطقيا واش غادي ناخذ 10 ايام ولا 14 يوم؟ لوجيكمون غناخذ 14 يوم. علاش؟ لانه باش ندير الجي خص تكون سالات او. او مد باش نساليها خصني نوقف طول من سي. اذا هنا غادي نختاروا الخط من هنا وغادي نكتب الجي. والجي المده ديالها اللي هي بالضبط 4 ايام. ملي غادي نكتب الجي المده ديالها 4 ايام، هذا تيعني غتولي عندي 14 زائد 4 اللي هي غتولي مباشرة شحال؟ 18. ولكن خصني نرد البال لواحد الحاجة أخرى، هو أن حتى السي راها داخلة في هاد العملية. دونك تنجي تندير واحد الخط متقطع اللي تيبين بأن حتى السي راه مؤثرة في هاد لاطاش جي. نعاود نكمل من بعد لو ريست ديال لي زوبيراسيون. هنا غادي يكون عندي من بعد اش. الوغ اش جايه هي ولا اي بجوجهم. كنلاحظوا اش ولا اي اش سبقاهم بجي. اذا غيخرجوا بجوجهم من هنا، لا اش لا اي. اذا اش شحال المده ديالها؟ المده ديال اش هي 4 ايام. وبالنسبه لاي المده ديالها غادي تكون هي 5 ايام. اذا اش إلا شدينا 18 زائد 4 غتعطيني 22، و إي 18 زائد 5 غتعطينا 23. إذا هكا لاحظنا كيفاش أنه كتشوف لي طاش اللي عندك باش تقاد داك البروجي وتتبدا تتحسب لي دور. آخر عملية هي أش؟ هي لاطاش جي. والجي إلا لاحظتو باش ديرها خصك تسالي إي و أش في إف. الوغ باش نسالي إي و أش و إف، إي خصها 23 يوم، أش خصها 22 يوم، إف خصها 12 يوم. إذا أنا لاطاش اللي غادي نعتمد عليها بطبيعة الحال كيف درنا قبيلة غادي ناخد إي واللي غتعطيني بأن جي غادي تكون خاصني فيها شحال؟ نهار واحد. وهكا غيولي عندي 23 زائد 21 غتعطيني 24. وهنا باقي العمليات غادي ندير خطوط متقطعة، وهنا كذلك خطوط متقطعة. إذا المدة النهائية اللي غنخدم عليها غادي تكون هي شحال؟ هي 24 يوم. نجيو دابا للعكس. إذا حنا لقينا بأن دابا لا ديوغي ممكن نستنتج بسهولة بأن لا ديوغي ديال هذا البروجي هي شحال؟ هي 24 يوم. كون ما درناش هاد الطريقة كنت غادي نجمع هاد لي فالور كاملين وغنلقى بأن خصاتني 33 يوم. إذا هاد البروجي منين جبناه؟ كاين عامل آخر هو ديال لي غوسورس. حنا حاولنا ما نهضروش عليه، لأن هو ديال الموارد البشرية. نفترضوا بأنه عندنا ما يكفي من لي غوسورس في هاد التمرين. بعض المرات يدخل حتى لا كونترينت لي غوسورس تكون مؤثرة. إذا درنا دابا أو بليتو على الأقل شحال خصنا. أو بلوتار تقول لك بأنه لا لوجيك ديال الديغرام دو بيرت خصهم يكونوا بحال في لا ديوغي توتال. إذا هنا 24 24.
إذا ما دمت كافياني 24 يوم باش نكمل، إذا خصني نحاول نجيب في 24 يوم. دابا غنرجعو بالعكس، لاحظتوا فاش كنا غاديين هنا كنت كنزيد وتنختار القيمة الكبيرة، هنا ملي غنكون راجع بالعكس غادي نبدا ننقص نختار القيمة الصغيرة باش نعرف على الأكثر شحال غيكون، وهنا غيخرجوا لي فالور اللي فيهم بحال هادوك هما لي طاش كريتيك اللي تيعطيونا من بعد لو شومان كريتيك. إذا 24 ناقص 1 بتعطينا 23، وحتى هنا غنقص 1 لأن هادو كلهم إلا لاحظتوا إي ولا أش ولا إف كلهم جايين نفس العملية، إذا كلهم نقص منهم لا ديوغي ديال جي. نجي دروكا لهنا، هنا عندي 23 غنقص منها 5 غتعطيني 18، وهنا عندي 22 غنقص منها 4 غتعطيني 18، دونك بجوجهم عطاوني 18 غنختار 18 ديريكتومون. نجي دروكا لهنا جي المدة ديالها قلنا 4 أيام، إذا 18 إلا نقص منها 4 غتعطيني 14، وما ننساش بأن حتى هنا كاين 4 أيام، دونك حتى هنايا 18 ناقص 4 14، ولكن رد البال هنا كاين 14 و23 ناقص 2 هي 21، وغوزمون في هاد التمرين غنختار 14 لأن 14 هي القيمة الصغيرة. نكمل هنا من بعد 14 ناقص 4 تعطيني 10، نعاود نوقف هنا 14 ناقص 3 11، 10 ناقص 3 7، غنختار القيمة الصغيرة، و7 ناقص 3 غتعطيني 4. دونك لو شومان كريتيك، اشنو هو لو شومان كريتيك؟ هو داك لو شومان اللي ما مسموحش فيه بالخطأ، بمعنى هما دوك لي طاش اللي تيكون فيهم بحال هنا مثلا تبع 4 4، إذا غناخدوها كاينة في الشومان كريتيك. هما دوك لي طاش اللي ما يمكنلياش إلا عطلتهم نهار، يعني مثلا داك الشخص اللي مكلف بلا طاش قال لينا غيتعطل لينا بنهار بلاصة ما يدير 4 أيام دار مثلا 5 أيام، راه هاد البروجي تا هو تيتزاد فيه نهار بلاصة 24 يوم غتولي 25 يوم. شنو كيتسمى الشومان كريتيك؟ يعني هذا اللي جا طلب بروجي صعيب ياخدو. دونك وغادي نشرحو حالات أخرين لأن ما عندوش لا مارج. لا مارج تساوي هي الفرق ما بين أو بلوتار مع أو بلوتو، يعني 4 ناقص 4 تعطينا 0. إذا هنا غيولي عندي هنا اش غادي تبعها بي، هنا غادي تبعها دي، هنا غادي تبعها أو، هادو هما اللي فيهم بحال 10 10 14 14، غيتبعها جي اللي فيها حتى هو اش 18 18، ومن بعد غيتبعها اش إي، ومن بعد غيتبع جي. بصفة عامة اش نديرو في الشومان كريتيك؟ لي طاش اللي لا مارج ديالهم نول، لا مارج ديالهم شحال تتساوي؟ زيرو. عندنا دوطخ طاش اللي لا مارج ديالهم شوية كبر. شنو هما هاد لي طاش؟ باغ اكزومبل عندنا كمثال لا طاش سي، شحال لا مارج ديال لا طاش سي؟ لا طاش سي لا مارج ديالها غادي نلاحظو لا مارج ديال سي بعض المرات ترمزوا لها غير بام سي. الوغ لا مارج ديال سي غتعطينا 14 ناقص 10 بلوطار موان بلوتو، دونك 14 ناقص شحال 10 غتعطيني 4. لا مارج ديال اف مثلا نرمزوا لها غير هكا مارج دو اف، لا مارج ديال اف 23 ناقص شحال 12، شحال بتعطينا 11. اذا هنا المده اف عنده الحق بانه يتعطل حتى 11 يوم، اكونديسيون ما يكونش داك الخط ديالو شي واحد التعطل. سيدير مثلا هنا عندي 10 و14، هاد سي و اف هنا بجوجهم عندهم الفالور ماكسيمال 21، مع العلم مثلا سي ما يفوتش 4. علاش؟ الا مثلا هنا كاين عند اف 21 بشرط ان مول سي ما يتعطلش، حيت الا تعطل مول سي مثلا يومين راه ما بقاش عنده 11 يوم، ولات عنده غير 9 ايام في لا مارج. انت تشوف هذوك اللي سابقينو واش تعطلوا ولا لا. اذا هذا الا تعطل راه نورمالمون تولي عنده غير لا مارج قليله اللي هي باش ما تعطل هاد السي، راه اوتوماتيكمون مول اف حتى هو يتنقص ليه ديك لا مارج. اذا هذا عنده شحال 23 يوم في الروطار، مزيان. و 23 ناقص 12 عنده 11 يوم يمكن يتعطلها. الا جا طلبنا حتى 5 ايام في الكونجي نعطيوها ليه، ولا كان ولا تعطل لينا في خدمته كنا معولين عليه يكمل وتعطل ب5 ايام ما عندوش مشكل، هي ما يفوتش 23 يوم بين 12 و 23. ولكن بالنسبه يعني المده اللي عنده فاش يدير لاطاج ديالو هي 11، هي لا مارج. الوغ الا مول سي تعطل بواحد اليومين راه هذا ما بقاش عنده 11 يوم، ولات عنده غير 9 ايام. دونك هذا هو اللي مطلوب، وهكا حنا حددنا كون ابيل لو دياغرام دو بيرت اللي هو ضروري ومهم بالنسبه